النساء تتلز باش تستحقر الراجل اللي لزها تكون هي الراجل في حياتها اليومية وما يقومش بواجبه كرجل. في بالك؟ النساء تولي تتعامل مع الراجل كراجل ند للند وقت اللي يطيح من عينها على خاطره الحاجات متاع ال galanterie والحاجات متاع القوة والرجولة يغيبوا، ويكون هو homme princesse، هي تهز القفة وهي تصلح وتخلص الفاتورات وتشوف حل المشاكل وتقري الصغار وتهز وتجيب للمكتب. هذايا الكل يقوم به الراجل مع المرأة. المرأة وقت اللي تولي هي تصلح ال chasse وتبدل ال tuyau متاع التواليت ومتاع الدوش وتطلع هي القضية وتبدل هي الريدوات وتنقب وتفيس وتعمل بولونات، هوني تولي ترى روحها أرجل من l'homme princesse اللي عندها ما يعمل في شيء. المرأة كي تولي تجيب أكثر هي الفلوس للدار وتحل المشاكل الكل، والراجل لا، تولي تغزله كأنها هي الراجل وهو اللي يطيح من عينها. المرأة كي تلقى روحها ماهيش لاقية وقت لروحها باش تعمل مكياجها، باش تعمل حاجاتها اللي تابعين أنوثتها ولهوتها بروحها ومحبتها لروحها، على خاطرها تعمل في ال rôle متاع المرأة ومتاع الراجل، راهو ما عادش تغزلك وراهي في اكتئاب، في dépression aiguë. المرأة اللي ما عاد يهمها في حتى شيء، لا راي العباد ولا رايك انت كراجل، ولا في des moments هكا تعديوهم مع بعضكم، عارفة كل شيء وفيه. المرأة يلزم تلقاك راجل، يلزم تلقاك ما تستناش حتى هي تطلب منك. المرأة ما يلزمكش تخليها بلاش نوار، أدوات، كلام باهي، شكر على les efforts، تعويض بحاجات ما أقوى، إيجاد الحلول للمصائب والمشاكل اليومية. ويلزم زادة تكون تعرف تسمع المرأة كي تبدا عندها حاجة تشكي منها، خاطرها ما تشكي وما تحل فمها إلا ما سيطفح الكيل. حويجات j'espère تعاونكم شوية باش تفهموا نساء وباش تفهموا علاش الرجال توا برشا نساء يقولك ما عادش فما رجال، فما boys مش men، فما des garçons مش des hommes. Voilà، الراجل راهو ماهوش فرخ صغير يعمل في bras de fer كوني ناكلك ويتقوى على مرأة، non، ما يجيش جملة. Voilà.